والمدد المدد يا رسول الله واسقنا بالمدد. عليكم حبيباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم البنات غنشاركوا معاكم واحد الاكله. هاد الاكله البنات اسبانيه اللي هي البايلا. بصراحه كتجي رائعه وكنصايبوها بفواكه البحر، كتجي غنيه بالفيتامينات والبروتينات، والمقادير ديالها كيف ما كتشوفوا معايا جد واضحه، وغنعطيها لكم بالطريقه الاسبانيه، يعني كيف ما كنقولوا ما ناقصه ما زايده. كيف ما كتشوفوا غندوزوا المقادير والطريقه ديال التحضير ان شاء الله. اول حاجه غنعطيكم المقادير اللي كنحتاجوا فيها. هنا البنات كنحتاجوا الفلفل الاحمر، هنا كناخذوا واحد المعلقه كبيره ديال الفلفل الاحمر. كذلك كنحتاجوا واحد 4 دروس نتاع الثومه كنحكوهم او ندقوهم. كذلك هنا البنات كناخذ واحد راس المعلقه صغير ديال الفلفل الاسود والكركم. وهنا الملحه البنات كتبقى على حساب الذوق. هنا عندي واحد شويه ديال الزعفران، هنا كنرطبوا شويه بالماء. كذلك هنا كناخذ الفلفله الوان، كناخذوا الحمراء والخضراء كنقطعوها بهذه الطريقه كطويله. كذلك هنا البنات عندي الدجاج. هنا البنات الدجاج راه شحرته بشويه نتاع الثومه وزيت زيت الزيتون. هنا عندي البنات الرز. بالنسبه هنا الرز انا خديت 2 كيسان. بالنسبه للرز البنات كيبقى على حساب الكميه ديال افراد العائله. كذلك هنا عندي الجامبا او الكروفيت، وهنا عندي واحد 4 المطيشات صغار البنات. هنايا راه شحرتهم، درت لهم زيت الزيتون والملحه. كنشحرهم حتى كتحمر مزيان البنات باش كتعطينا واحد التعليكه في البايله ديالنا. كذلك هنا كنحتاج واحد البصله، هنا البصله تكون بصله صغيره كنشلضها قطع رقاق. هنا البنات كنحتاجوا الكالامار والسيبيا. بالنسبه للكالامار البنات هو كيكون غليظ والسيبيا كتكون رقيقه. المهم كيجيو هما بجوجهم كيعطيو واحد اللذه رائعه في البايلا. هنا كنحتاجوا البنات بوزرو، كناخذوا هذا النوع وهذا النوع. صافي البنات هادو هما المقادير اللي عندنا، وكيف ما كتعرفوا ما شاء الله يعني كتجي غنيه بهذا الشيء ديال الفواكه ديال البحر وكتجي زوينه. هنا صافي البنات كنحتاجوا زيت الزيتون باش غنطيبوا ان شاء الله. صافي هنا دابا غندوز معكم الطريقه ديال التحضير. هنايا البنات كناخذوا الطاوه هنا ديال البايله. هاد البنات هاد الطاوه كتكون خاصه بها باش كتجي فيها زوينه. وكذلك البنات راه كناخذ حتى هذاك المرقه ديالها باش نسقيوها. كندير فيها واحد الخيزوه وبصله وراس الثومه وورقه سيدنا موسى باش كان يغلى عندي هذاك الكالدو. كناخذ الريوسه ديال الحوت باش كيعطيونا هذاك اللذه ديال هذاك الماء اللي غنسقيو به البايله ديالنا. هنا البنات كنحتاجوا واحد كاس، تقريبا واحد نص كاس ديال زيت الزيتون. هنا دابا غناخذوا ان شاء الله نشعلوا هذه. صافي كيف ما كتشوفوا معايا البنات هنا دابا دوزي ماما هنايا باش صافي دابا غندوزو هنا ان شاء الله. شعلنا البوطه، غنبداو ان شاء الله البنات بالبصله. بسم الله. هنا دابا هي ماما هي اللي غتوجد. بسم الله. هنا البنات كنشحروا البصله، كنخليوها حتى كتشحر معنا البصله. كنضيفوا لها الثومه البنات حتى هيايا. بصراحه كنتمنى تجربوها، كتجي رائعه بزاف، كتجي زوينه بزاف، انا كتعجبني بصراحه. هنا البنات البصله غنخليوها حتى كتشحر هي وهاد التويمه ان شاء الله. بالنسبه للبنات الكميه ديال الحوت كتبقى اختياريه، كل واحد على القدر ديالو، وتقدروا ديروا غير كميه قليله باش كتعطي هذاك اللوغو ديالها، كتجي رائعه. كيبقى اختياري، يعني الحوت كيبقى اختيار، اي نوع الحوت بغيتو ديروه كديروه. كاين اللي ما كيديرش فيها الدجاج مي كتجي زوينه بالدجاج، بصراحه كتجي زوينه بالدجاج. كاين اللي كيدير فيها حتى الجلبانه، لكن ماشي كل شيء كيدير فيها الجلبانه، خصوصا هنا في اسبانيا ما كيديروش فيها كلهم الجلبانه، كيديروها بهذه الطريقه كتجي رائعه. وكيجي
كتجي عاطيه وكتجي ريحتها كلها يعني كلها ريحه ما شاء الله، كتجي الريحه ديالها كلها ديال الحوت. هنا كنخليو هذيك البصيله حتى كتصهد البنات مزيان. صافي البنات، هنايا البصله هنا شحرناها، دابا غنرميو هنايا هذا الكالامار حتى هو كيتشحر البنات هنايا. هاك يا ماما. علاش كنشحروها البنات؟ باش هذاك الماء كاع ديال الكالامار كاع الحاجه اللي غنشحرها باش كتطلق هنايا، باش كنستافدوا منها. نقصوا شويه البوطه. صافي هنا كنخليه حتى هو حتى كيتشحر مزيان. صافي البنات كيف ما كتشوفوا معايا، ما خصوش البنات يتحمر يعني بزاف باش ما كيقصحش معانا. كيف ما قلت لكم كيطلق هذاك الماء ديالو باش كيعطينا هذيك اللذه. صافي هنا دابا غنزيدو غنجمعوه هنايا شويه في الجن، غنحطو هذيك الكروفيت. هنا البنات الكروفيت باش هو يعطينا غير هذيك، يهز واحد شويه ديال اللذه ديال هاد الثومه وريحه البصله، والمهم باش كياخذ هذيك الريحه. من بعد غنحيدوه، ما غنخليهش يتشحر غير واحد شويه وكنحيدوه. صافي البنات كيف ما كتشوفوا هو خدا اللون وحتى ياخذ حتى هذيك الريحه نتاع الثومه والبصله. دابا هنا غنحيدوها البنات. هنا البنات هاد الطريقه يعني كنشحروا كل شيء في مقله وحده باش هذاك اللذه ديال الحوت كامله كتبقى هنايا. صافي هنا راه غنحيدوه. هنا البنات غنرميو دابا هاد الفلفله حتى هي كتاخذ غير شويه، كنخليوها تصهد هنا واحد شويه. خليها تصهد واحد شويه، غير كتدبل واحد شويه، لان هي خصها تبقى هكا خضره باش كتزيد تعطي هذيك اللذه وهذيك البنه وكتجي ريحتها زوينه في البايله ديالنا. من بعد البنات كيف ما شفتوا ها هي الفلفله ديالنا دبلات واحد شويه سخفات. دابا هنا غنزيدوا الدجاج كيف ما قلت لكم، هنا راه مشحر بالثومه وزيت الزيتون. هنا كتعجبني انا بالدجاج وكتجي زوينه بالدجاج. دابا هنا غنخلطوا كلشي مع بعضياته. صافي كما كتشوفوا كلشي كنخلطوه مع بعضياتهم. هاد الطريقه البنات كتجي زوينه وتجربوها بهاد الطريقه وغتشوفوا كيفاش كتجي البايله. كتجي رائعه، كتجي معلكه وكتجي يعني اللذه يا سلام كيف ما كيقولوا يا سلام. هنا دابا غنضيفوا هذيك المطيشه اللي خدينا. هنا المطيشه السر ديال المطيشه البنات خاصها تقلى، يعني باش نبغيو نقليوها مزيان حتى كتحمر باش كتعسل لينا هادشي. هنا دابا غنقصوا شويه من البوطه، نقص يا ماما شويه. شفتوا تبارك الله كيفاش كتجي. ها نتوما البنات ما شاء الله كتجي رائعه. هنا داك الحوت راه خلى يعني يطلق الريحه ديالو، داك الماء ديال الحوت يعني استغلناه لان كيطلق هذا الكالامار كيطلق هذاك الماء ديالو. هنا من بعد كلشي دابا يعني شحرناهم كيعطينا هذا اللون. شفتوا تبارك الله كيفاش كتجي. صافي البنات دابا غنرميو هنايا هاد البوزروق. غير هو البنات راه نخليوه غير شويه ياخذ هاد شويه من لاصوص. شوفوا البنات هنا راه باقي حي كيتحرك والله العظيم يدخل ما شاء الله. هنا راه باقي حي ما شاء الله يعني فريش كلشي جديد. صافي هذا غير شويه باش يتحل معنا، غير واحد شويه حتى هويا غنحيدوها البنات.
ها نتوما البنات ما شاء الله من بعد ما خليته. علاش درتو هنايا؟ باش كيطلق لنا هذا الماء ديالو، باش كنستافدوا به، باش كيخلي لنا داك لاصوص ديالو كنستافدوا به هنايا مع الروز. دابا هنا البنات ما شاء الله شوفوا كيفاش تحل، راه كيتحل كامل، شفتوا ما شاء الله. دابا هنا غنحيدو وغندير ان شاء الله الروز، من بعد عاد غنرميها البنات. صافي البنات من شتي البنات علاش بغيت انا درتو، كيطلق ليا هذا الماء ديالو باش كنستافدوا منه. دابا هنا غنرميوها البنات هذاك العطريه او البهارات. هنا كيف ما شفتوا معايا الفلفل الاحمر طاهي اللي زعما اللي هي البابريكا صافي كنزيدوا هذاك الفلفل الاسود والكركم. الملحه كيف ما قلت لكم كتبقى على حساب الذوق، وكنزيدوا هذيك شويه نتاع الزعفران شعره، كيعطي واحد المذاق رائع البنات. زعفران شعره كيجي رائع. دابا هنا صافي غنزيدوا البنات غنرميو الروز. دابا هنا غنرميو الروز ان شاء الله. صافي هنا دابا الروز غنخلطوه، كتدخل هاد العطريه وهذا الشيء كامل. شفتوا ما شاء الله. هذا هو الكالدو البنات، يعني المريقه ديال اللي غنسقيو به. شفتوا هنا كنديروا هذوك الريوسه نتاع الحوت، وكناخذ واحد البصله والخيزو وورقه سيدنا موسى والثومه، كناخذوا كنطبخهم باش كنحصل على هذا الماء ديال باش غنسقي. شوفوا ان شاء الله كيفاش كتجي معسله، وكيجي هذاك اللون ديالها رائع. صافي البنات دابا هنايا ندوزو نديرو هذاك المرق. بالنسبه للبنات هنا راه درت انايا واحد 2 كيسان ديال الرز، كنديرو واحد 4 الكيسان ديال المرق باش كيجينا الرز هو هذاك، وما كيجي الا يعني لا ملصق لا حتى حاجه، باش كيجي هذاك كامل مكمول. بالنسبه للرز البنات نسيت ما قلت لكم، كناخذوا الرز اللي الحبه ديالو كتكون غليظه، كيكون قصير، هذاك هو اللي كيجي فيها باش كتجي زوينه وكتجي معلكه. صافي من بعد ما دابا درنا المرق هنايا غندوزو البنات. دابا هنايا غنحطوا هذاك البوزروق ان شاء الله. يلا دابا هنا غنحطوا صافي ما شاء الله. نتوما كيف ما كتشوفوا بالنسبه كبدايه غنخليو العافيه طالعه، يعني البوطه كنخليوها مجهده، ومن بعد البنات عاد كنقصوا حتى دوز واحد 5 دقائق عاد كنقصوا. المهم حنا غنستمروا دابا بهذا غنستفوه، ومن بعد ان شاء الله نرجع معاكم. صافي البنات ها هو دابا كلشي وجدناه. صافي حطيت هذا البوزروق باش حتى هو كيزيد يطيب وكياخذ هذاك لاصوص. هنا دابا نضيف معاكم البنات جامبا او كالاما الكروفيت. هذه كتبقى للتزيين باش حتى هي تاخذ لنا هاد لاصوص. عرفتي غير سمحوا لي البنات راه كنصور بيد وكنخدم بيد. صافي نزيدو هنايا ان شاء الله جات لنا هذيك. صافي هاد لاصوص هذا نزيدو هنايا ديالها. صافي البنات كيف ما قلت لكم كنخليوها واحد 5 دقائق على نار مجهده، من بعد عاد كنقص عليها وكنخليها طيب على الخاطر ديالها. دابا غنخليوها طيب ان شاء الله، ومن بعد نرجع معاكم. البنات ما شاء الله دابا وجدات معنا البايه ديالنا كيف ما كتشوفوا هنا البنات. راه كنغطيها. من الافضل البنات ديروا الورق ديال المطبخ وعاد كديروا هاد الورق البابي الومنيوم. ها نتوما ما شاء الله كيفاش كتجي البنات. هنا البنات راه خدات مني 6 الكيسان ديال الماء، يعني كيف ما قلت لكم درت 2 كيسان ديال الرز كنديروا لهم 4، لكن انا راه خدات مني 6 الكيسان ديال المرق، يعني راه زدت هنايا واحد 2 كيسان اخرين باش كيطيب معنا الرز. وهنا البنات ما خصهاش تنشف معنا، خصها تبقى راويه. المهم هذا هو الشكل دابا ديالها.
ندوزو ان شاء الله للتقديم وانا معاكم. وكان هذا هو الشكل النهائي ديالها البنات. كيف ما كتشوفوا ما شاء الله كيجي رائع، وكتجي كيف ما قلت لكم كتجي لذيذه البنات. كنتمنى تجربوها بالطريقه ديالي اللي عطيتكم وعتشوفوا اللذه والاختلاف كيفاش كيجي فيها. هنا كيف ما كتشوفوا زينتها يعني بواحد طريفه نتاع الحامض او الليمون باش كتعطي واحد اللمسه. هنا البنات كيف ما قلت لكم قبيله راه الروز ما خاصوش ينشف معنا بزاف باش كتجي لذيذه ومعلكه. هنا نهز معكم واحد شويه باش تشوفوا يعني الروز كيفاش كيطيب وكيفاش كيجي. ما شاء الله ها نتوما كتجي غنيه ما شاء الله. شفتوا البنات ما شاء الله كتجي رائعه. فكنتمنى تجربوا الطريقه ديالي. ولا ها نتوما البنات ما شاء الله الروز كيفاش كيجي. شفتوا كتجي ما شاء الله معلكه وكيجي الروز طايب وكتجي فيها ديك النسمه وديك اللذه. كيف ما دائما كنقول لكم الا عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك واشتراك في القناه باش يوصلكم كل ما هو جديد. كنقول لكم بالصحه والراحه والسلام عليكم. والمدد المدد يا رسول الله، واسقنا بالمدد